سلام، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم والله. هذا التليفون وما عارف ما نقول لكم، ما عارفه والو. دابا سيمانه وانا غابره عليكم، ما كنلوح لكم حتى شي حاجه، حيت ماشي وقت التليفون، وحيت ماشي وقت بزاف د الحوايج، ماشي وقت الفيديوهات، وماشي وقت الستوريات، وماشي وقت بزاف د الحوايج. ولكن راه بنادم خصو يرجع لحياته، والموت ما كتكونش اخر زعما النهاية، زعما اخر زعما الطريق النهايه. شوفوا، انا دابا غنبقى داوي واللي في قلبي غنقولو وما غنفكرش اشنو كنقول. شوفوا، غير المهم فهموني، فهمتوا؟ حيت انا ما تنبقاش نفكر ملي كنقول الحاجة اللي في قلبي على لساني. والله ما عارفه ما نقول. المهم نحل الكاميرا ونتحدث معكم حيت توحشتكم بزاف، وانتم عائلتي الثانيه، وانتم وين وسيتوني، وكنقرا الميساجات ديالكم كامل، اقسم بالله، وبزاف د الحوايج. المهم بغيت غير نقول لكم هذه من اصعب المراحل. ما بغيتش نبكي، عرفتي؟ كنقول ما غنبكيش، ما غندير ستوريات وما غنبكيش، غنحاول نشد في راسي مزيان باش ما نبكيش. كما قلت لكم، هذه اصعب المراحل اللي كندوز منها في حياتي، حيت اول مرة نجرب احساس يموت لي شي واحد قريب ليا، حيت انا ما عمرو مات لي شي واحد قريب ليا، وما عمري كنت كنظن ان اول واحد غادي يموت ليا هو اعز انسان، اللي هو جدي، اللي في مقام بابا، با الحنين. المهم بزاف الحوايج والله، واخا نبقى ندوي لكم على با وغندوي لكم وبزاف الحوايج، ما غاديش نقدر نوصف. قلت لكم ما نقدرش نوصف لكم با، واخا نبقى نقول لكم بزاف الحوايج ونعاود لكم، ما غاديش نوصف لكم با مسكين. الله يرحمك في النار يا رب. داو لي باش تافهكم. شوفوا، انا كنبكي والله من خاطري. انا قلت ما غاديش نبكي، ولكن راه الدموع فاش كنفكر با وبزاف الحوايج. شوفوا، هو ماشي زعما الموت علينا حق، حنا كاملين غنموت، ولكن كتجيك صعيبة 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 فاش كيموت لك شي واحد قريب لك. وانا عارفه بزاف الدريات كيتفرجوا بيا غيحسوا بيا، و automatiquement تما غتجيهم البكي فاش غيشوفوني كنبكي على جدي، حيت الجدود راه ما يمكنش البلاصة ديالهم كيفاش دايرة عند الحفيد ديالهم، حيت حنا الحفيد الجدود، خصوصا اللي كان الجد زوين، راه ما يمكنش كتحس. المهم نحاول نعاود لكم. كنا في منصوريه، جينا بغينا نباتو في حي السلام، هادشي قبل ما يموت با بنهار. جينا باغيين نباتو في سميتو شوية بنت انايا في حي السلامه، جاية بايع حوايج، ناويه باغا نمشي la salle، باغا المهم جايبه صاكي. قلنا با مريض مسكين، غير مريض زعما ما فيهش زعما حاله الموت ما كايناش. جايبه نمشي la salle، جاية فرحانه. هادي جاية مع ديك الجوج فقت حتى كتصوني لي ماما: طلعي عند باك وقولي لي راه ما بغاو يقولوا لي والو. طلعت انايا هزيت، كانت معي صاحبتي ساره. جيت هنايا كنلقى با في التخرخيره، في التخرخيره ديال الموت، هذيك التخرخيره ديال الموت كده بحال المهم التخرخيره ديال الموت. وانا نصوني ماما، ما بغيتش نخلعها حيت كانت جاية في الطريق من المنصوريه حتى لهنايا، ما بغيتش نخلعها. المهم البنات، صافي برك انا من البكا. هادو ما عمركم بقيتو تشوفوني كنبكي في ستوريات وشي حاجه، غير حيت دابا كنعاود ليكم، حيت ما يمكنش نعاود ليكم والجرح باقي جديد وما نبكيش، ما يمكنش. اخر مرة غتبقاو تشوفوني كنبكي في ستوريات، اصلا déjà قلت مع راسي اخر مره، ولكن اختي هاد المرة ما قديتش نعاود لكم بلا بكا، ما قديتش. البكا كيعبر على الحزن. ما علينا، بغيت نقول شكرا لصحابي اللي جاو عندي وكبروا بيا. راه باب مسكينه جات عندي في الليل فاش سمعت با مسكين مات، جات عندي بالليل، جات عندي اقبال. بغيت نقول لهم عمرني غنساها ليكم في حياتي. عرفتي شنو هي تجي بالليل؟ ماشي زعما تسنيت الغدا ولا زعما تعزي في التليفون ولا في appel، ولا جاو عندي بالليل، اقسم بالله. فكنبغي نقول لهم ماشي والله خليني ساكته. صافي، قلت لكم صونيت ليها، قلت لها ما كاين والو. صافي ما بغيتش نخلع، حيت ما يمكنش ماما راكبه في طاكسي وانا غنخلعها. وكيف تخيلوا معايا داك المنظر ديال الطاكسي كيفاش غيكون، غيولي كلشي مقلوب، الشيفور و l'autoroute جاية في l'autoroute. لا صافي، ما بغيت نخلع ما والو. صافي جات هنايا شافت مسكين محن، كلشي جا. تخيل معايا كلشي جا، خالتي جاو، خالي كاين، المهم خالي déjà كاين، واحد خالتي مريم مسكين، جوج خالاتي مساكن ما كانوش، كانت وحده في العطاويه وحده في ميسور ولا ما عرفت. المهم ناري واحد الحاله، تخيلي معايا نتيا. قبل بعدا بهذا الشيء في الليل مع ديك 11 ونص فاش لحت لكم ربا مات، فديك اللحظة نيت مات مسكين. صافي والامانة دا امانتو، تبان لك الدار كاملة وكلشي كيبكي على با مسكين، حيت با راه ما يمكنش واحد كيفاش غنشرح لكم، با راه كان كيجمعنا ويضحك معانا، يضحك معانا وما كيبغيش هو زعما واحد جالس داير بحال هكا، ما تيبغيهاش، كيبغى الضحك والنشاط، وكل سبت نمشيو للسبيت ناكلو بزاف الحوايج. البنات اقسم بالله ما نحاول ما نتفكرش داكشي باش نبقى بحال هكا باش نعاود ليكم. المهم صافي مات با مسكين. صافي بلا ما نوصف لكم الدار كيفاش كتكون، نتوما عارفين الدار كيفاش كتكون فاش كيموت الميت، الله يرحمه يا ربي ترحمه. صافي قلت لكم واحد خالتي ديك مريم مسكينه، عرفتي مريم كانت عزيزه على با. شوفوا حنا با كنا عزيزين عليه كاملين، بناتو الستة زائد ولدو زائد حفيدو، حنا الحفيد راه شي 20 حفيد بالبنات بالدراري، المهم بزاف. ومريم تخيلوا معايا يموت لك با كنتي في مدينة اخرى، عرفتي كتقول لي الطريق طوالت عليا كنقول. المهم صافي البكا راكم عارفين، وبلا ما نعاود لكم البكا وداك الشيء. لحقات 5 ديال الصباح كلشي نعس، بحال حاطين راسهم ما ينعسوش، يمكنش الميت معاك في الدار وغيجيك الناس. وانا نوض انا وسكينة وسانه بنات خالاتي، بقينا كنطلبوا فيهم، انا كنطلبوا في خت با الله يرحمه، كنا الله يحفظك لما خلينا نشوفوا غير با. وعمري شفت الميت حتى شفت جدي. ناري ديك اللقطة ما عمرها غتمسح ليا من بالي، ديال انني نشوف با ميت وبارد وراسو بارد ورجليه باردين وايديه باردين ومغمض مسكين عينيه. واحد الاحساس البنات، واحد الاحساس راه ما يمكنش. المهم بعدا ما تبقاش فيه، كنت باغا نشوف با مسكين ميت، بعدا بقينا كنطلبوا فيه ما خلاوناش، قالوا ما تبكيوش عليه. صافي حاولت نشد في راسي حيت ما يمكنش، فهمتي. صافي كما قلت لكم بنادم كان حاط راسو ما يمكنش بنادم ما غيجيه النعاس. لحقت 8 ديال الصباح صافي كلشي ناض، جا الغسال يغسل با والناس دار عمرات. المهم في المسيرة نيت وباقا انا ما مشيتش من هنا، ما عندي فين نمشي، ما وقت حتى شي حاجه، ما وقت الخروج، ما وقت شي حاجه، ما راشق لي على والو. ما تشوفوش ليا حالتي شعري هادي غير كنعوم باش ما نبقاش موسخه، صافي ماشي حاجة اخرى، ما راشق لي على والو والو، ما راشق لي على والو. صافي قلت لكم الناس جاو، راكم عارفين دار الموت. انا كنعاود لكم دابا اصعب لقطة هي يخرجوه في كفن، يحطوا هذيك العيبه ديال هالراس هالرجلين، نشوف انا جلس غنشد في راسي مع واقفة تما قدام الباب انا وبنات خالتي، story غيسالي story. كما قلت لكم غنشد في راسي دابا كنهضر معاكم، كنشوف لهي كنشوف في الباب فين كنت واقفة جوج عيالات، ما بغيتش نوريكم. قلت لكم غنشد في راسي حتى كيبان لك با مهبطينو في مانطا مسكين بكفن ودخلو هذيك الطوموبيل ديال لا اله الا الله محمد رسول الله، كل نفس ذائقة الموت. عرفتي غاديين بيه، عرفتي واحد الاحساس كتحسوا بديك الطوموبيل غادا لكم باكم اخر مرة غتبقاو تشوفوا، واحد الاحساس حتى وليت كنغوت وليت. المهم واحد الاحساس البنات، والله ما نبغي لشي وحده فيكم، اقسم بالله ما نبغي لشي وحده فيكم، حاج هذاك كان اصعب احساس عشته في حياتي، وما يمكنش لي غنعيش واقيلا شي احساس اكثر منه، حاج احساس يموت لك شي واحد عزيز عليك خصوصا جدك. راه وكنبغي نقول شكرا عاوتاني لجواد. وصاحبتي ساره وصاحبتي حورية، دوك بلا ما نهضروا عليهم. المهم جواد بعدا جا مسكين عندي، والله جات عندي بغينات يسرى. والله عرفتو هادوك اللي جاو عندي فاش مات ليا جدي، ما يمكنش شحال عزو عليا شي هادو بالضبط اللي قلت لكم. واخا ما عرفت شنو يديروا ليا، غيبقاو ديما في عيني زوينين، اقسم بالله اقسم بالله. وافلاطونه مسكينه عزاتني حتى هي في التليفون. المهم بزاف الناس عزاوني، ودوك اللي كنت دايرهم صحاباتي صحاباتي صحاباتي، كنتو كتشوفوني معاهم ما قد يكتبوا حتى message. مع العلم قبل كنت مخاصمة معاها وجات. المهم ماشي وقت هادشي. اللي عزاني مرحبا، اللي ما عزانيش مزيان على بنادم باش تعرفي بنادم والله. المهم كما قلت لكم ماشي وقت هادشي، اللي عزاني مرحبا واللي ما عزانيش مزيانه. والله تموت با وراني شحال من وراني اللي قلبو بيض وراني اللي قلبو كحل. المهم كتكتشفي بزاف د الحوايج اقسم بالله. واخا ماشي وقت داك الشيء، زعما ماشي وقت تحاسبي وداك الشيء، ولكن كتعرفي اللي عزيز عليه وكتعرفي اللي كان غير كينافقك. اقسم بالله العلي العظيم. والموت راه هذيك راه كتبقى غير موت، يعني بنادم واخا تكونوا ما عارفين فين واصلين معاه، واخا داكشي غادي للبراهج، راه غير message بحال ما هكا، ماشي غير في واتساب. الله يجعلكم تكونوا مبلوكين بعضياتكم، غير message بحال ما هكا وتمشي للنمره وتكتبي غير البركة في راسك اختي وتخليها، راه هذاك ال message بوحدو كافي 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 كافي. المهم عرفتي درت لكم story في الطوموبيل حاج الدار، ما يمكنش الحمد لله شحال عامرة وفيها ولاد خالتي صغار ما يبغيوش يسكتوا. تقول لهم سكتوا يسحبوا راسك كتلعبي معاهم، عاد غيبداو داوين وصافي. درت لكم story في الطوموبيل. المهم انا حاليا البنات كاينه عند جداتي، دار جداتي مسكينه، باقا ليا جداتي الحمد لله. والله بعدا باقا لنا جداتي مسكينه، يا ربي تخليها ليا يا ربي. وصافي ها هو خويا جالس واقف على الطوموبيل. وصافي بزاف البنات كيقولوا لي ضعافيتي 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 ضعافيتي. البنات راه ما كناكلش، شوفوا وجهي دخل، ما كناكلش اقسم بالله. كناكل باش نوقف، ماشي زعما محلولة ليا الشهية وداكشي، ولكن شوفوا كلشي غيفوت وربي راه كيرزق الصبر. ودابا انا راه الحمد لله اليوم بعدا ماشي بحال النهار الثاني والنهار الثالث، والله الحمد لله، والله ربي كيرزق الصبر اقسم بالله. و نهار الاربعاء غادي نمشي صافي، اما صافي كنتسناو خالاتي وداكشي، كنتسناو مع شي ورقة يسينيو ديال عدد الموتى والورثه، ما عرفتش داكشي خص ضروري يسينيو على شي ورقه، والله ما عرفت ديالاش، ما عرفاش انا، ما عرفاش كيس. وبابا مسكين تا هو كاين هنا معانا، كاين هنا بابا جبناه نهار مسكين مات با الله يرحمه. صافي اختي كلشي كاين هنا، خالاتي كاين. المهم كاين واحد الصراحة واحد الجو بعدا كتشوفي خالاتك حداك وداك الشيء، بعدا واحد الجو الصراحة زوين. وصافي دابا اي حاجة نبقى نبارطاجيها معاكم وداك الشيء. وصافي هادشي اللي كاين، يلاه تهلاو ليا في راسكم. وهادو ماشي اخر story، راه في الليل ولا شي حاجة، الا كان شي حاجة راه نبارطاجيها معكم وداك الشيء. وصافي كنبغيكم بزاف وحق الله كنموت عليكم.